تؤكد مثل هذه الصور أن المجوس إذا دخلوا قرية أفسدوها، وكذلك فعلوا في الدير الشرقي جنوب إدلب، حيث نبشوا ضريح الخليفة عمر بن عبد العزيز وقبر زوجته فاطمة بنت عبد الملك وقبر خادمه بعدما حرقت وحطمت شواهدها كما هو واضح، وهو ما يؤكد أنباء تحدثت عن حرق الميليشيات الطائفية الإيرانية للضريح لحظة اجتياح المنطقة قبل 4 شهور. الخليفة الذي قيل إنه رد المظالم بنفسه وبكى عليه الروم بعد موته بالسم، يتعرض ضريحه اليوم لاعتداء لم يفعل مثيله حتى المغول رغم كل فظاعاتهم. حتى غورو حين دخل دمشق اكتفى بركل قبر صلاح الدين وقال له: قم يا صلاح، نحن هنا. كان يمكن لهؤلاء ارتكاب جريمتهم دون تصوير، لكنهم اختاروا توثيقها ونشرها في تحدي للأكثرية السورية السنية ومحاولة النيل لكل ما يرمز لها قديما وحاضرا. وفي الحديث عن هذه المشاهد يحضر أيضا نبش ميليشيا أسد وحلفاؤها قبور سوريين في عدة مناطق بعدما هجرها أهلها كخان السبل بإدلب وحيان غرب حلب. وفي محاولة لكسر روتين نبش القبور لجأ هؤلاء المتطرفون لأسلوب انتقام جديد بالتقاط صور السيلفي مع القبور المحطمة تارة والعبث بجماجم أصحابها تارة أخرى. من أرجونيش يا عمي. على هذا يفهم لماذا اصطحب هؤلاء شواهد قبور ذويهم في رحلة نزوحهم الأخيرة، فيما لم يفهم بعد سبب تسمية الكثيرين نابشي القبور على أنهم جيش سوري، وكيف يمكن الحديث عن عودة آمنة للنازحين في ظل وجود نظام أسد. وإذا كان هذا تعاملهم مع الأموات، فكيف هو حال المعتقلين والمعتقلات في سجونهم؟ أيوة. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه الرسالة للشبيحة اللي قاعد يحفرون قبور ينبشون قبور يتفاخرون. هذا مو جديد عليكم، وهذا أمر عادي بالنسبة لكم. أنتم ناس بلا إنسانية بلا ضمير، ناس مجرمين. هذه قبوركم. الحز نقدر نعاملكم بالمثل، الحز نقدر ننبش قبور ونحفرها ونهدم هاي القبور بالكامل، ولكن هذه مي من عاداتنا ومي من اخلاقنا ومي من شيمنا ومو من ديننا الحنيف نساوي هذا الامر. نقول لكم للباطل جوله وللحق جولات، وباذن الله باذن الله الله عز وجل راح ينصرنا عليكم ان شاء الله لانكم اهل باطل. عباس لا تترك الخيل، الشيع المعركه قبل ما تبدا سبقها. اقعدوا وشوف قطع الروس، اطفالنا